بسم الله الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ میں دعوت دیتا ہوں حمزہ ممتاز کو کہ وہ آئیں اور آ کر تلاوت کلام پاک سنائیں۔ حمزہ ممتاز۔ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها